جولة جديدة في مدينة سلا من شارع المقاومة، أنا بالقرب من باب مريصة. أنا هذا هو السور ديال باب مريصة اللي كيبان على اليمين. شارع المقاومة هنا كتواجد الخزانة العلمية الصباحية اللي كتعتبر من أشهر المكتبات في المغرب وفي مدينة سلا كذلك. هنا كذلك كانت كتواجد العمالة القديمة قبل ما تحول حي السلام، يعني الخزانة العلمية كما تشوفوا على الصور. هنا كتواجد كذلك مجلس الجماعة ديال مدينة سلا. أنا دابا في شارع 2 مارس، هنا كتواجد مخبزة العالمي اللي معروفة في هاد البلاصة. كتواجد قدامنا هنا على اليسار حديقة الفردوس، واحد الحديقة اللي زوينة ولكن مع الأسف هاملينها بزاف. هنا اليمين ديالنا هذا هو الملاح الجديد ديال المدينة، مدينة سلا. هذا دائما في شارع 2 مارس اللي كيدخلنا لل marché central والسوق الكبير ديال مدينة سلا أو ديال المدينة كما كيتسمى. على اليسار ديالنا الدخلة ديال السوق الكبير، وكذلك كاينة دخلة أخرى كاينة قدام البوسطة، البوسطة اللي معروفة كتواجد في هاد الشارع. كذلك كيتواجد السبيطار ديال الحومة ديال باب خميس. هنا كاينة اتصالات المغرب كتواجد حداها البوسطة أو البريد. وقدامها كذلك كتواجد الدخلة ديال السويقة اللي كتخرجنا نيشان في السوق الكبير واللي كتوصل لسوق الصباط وسوق الغزل، كاينين تيتواجدوا في المدينة لداخل. هاد الشارع 2 مارس نيت كيخرجنا لباب خميس، الطريق اللي كتدي للرباط قنطرة الحسن الثاني. كتواجد قدامنا كذلك المدرسة الفهرية فاطمة الفهرية، المدارس التاريخية في مدينة سلا هي اللي كتواجد هنا على اليمين. كذلك كتجي حدا بن عباد، هي هادي اللي كتجي أنا على اليمين. دابا الكوميسارية دابا بخميس سونطرال كتواجد في شارع محمد سعيد العلاوي، كتجي حداها واحد المقهى اللي معروفة نيت La Perle Noire، هي هادي اللي كتبان على اليمين. كتجي دائما في شارع محمد سعيد العلاوي. اللي كيتواجدوا فيه الدروج ديال الغرابلية، وكذلك كيدخلنا مع الشارع اللي كيخرجنا للديار طريق قنيطرة. هنايا الدروج ديال الغرابلية كتواجد قدامو هاد القاعة المغطاة ديال المريصة ديال رياضة الباسكيت. هنا كنتواجد قدامنا باب سبتة، يعني هذا هو باب سبتة، كتواجد قدامو مدرسة الأيوبي أو ثانوية الأيوبي، كتجي مقابلة مع باب سبتة مباشرة. لباب سبتة أكيد كاع السلاوي تيعرفو هاد البلاصة. وكندخلو مع الشارع عبد الرحمن القادري. الشارع اللي كيخرجنا نيشان تيمشي بينا لقواس قنيطرة. هنا كان كيتواجد الفوريال القديم ديال الطوموبيلات، اللي هو هذا اللي كيبان على اليمين، وكتجي حداه الرحبة، الرحبة ديال الزرع اللي تيتباع الزرع الجملة. كذلك دابا ندوزو على واحد الثانيات اللي باقيين باقي الآثار ديالهم في مدينة سلا اللي كانت معروفة من قبل كل الثانيات. كتواجد هاد الثانية وكاينة واحدة أخرى قدامها اللي كيجيو على شارع السنبولة اللي غندخلو معاه دابا. هذا هو الشارع ديال السنبولة اللي كيخرجنا نيشان اللي بغا يمشي للقواص أو اللي بغا يطلع لسيدي موسى. هذا دابا باب ديال سلا او التقاوس ديال السنبولة كما كيسميوه السكان ديال المنطقة. كتواجد القيصرية ديال القواص ديال التليفونات. وكذلك اللي بغا يهبط للقواص الطريق على اليمين، اللي بغا يطلع لسيدي موسى المارشي الطريق على اليسار.